السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. جاي لكم النهارده في فيديو جديد. طبعا انا بقى حضرت الفطار بتاعي. خدت سندوتش كده جبنه، تمام، وخيار كده، وهفطر. نرجع نشوف هنعمل ايه في بقيه الروتين بتاعنا. وعملت بقى كوبايه شاي كويسه كده عشان افوق. تمام حضراتكم، تاني هنعمل مع بعض الاكل بقى. جبت نص كيلو سمك فيليه، تمام، هنعمله مع بعض. هنغسله بالدقيق والليمون، تمام. عندك ايه تاني؟ هنعمل رز صياديه، معايا توم برضو وفلفل، وطبعا معايا الايه كمان، معايا البصل، تمام. ورجعت لحضراتكم تاني. دلوقتي بقى بغسل السمك الفيليه بقى بالليمون والدقيق، تمام. وهنتبله مع بعض بالفلفل والثوم، تمام، وشويه خل وليمون، كزبره، كمون، ملح، التتبيله بتاعته الجميله. هنحطه في التلاجة شويه قرب قرب الغدا. هنقليه في الدقيق. عايزه تقليه بالبيض والبقسماط برضو بيبقى حلو قوي. تمام. اتمنى كده دعمك كده باللايك والاشتراك كده بالقناه. عايزه كده القناه تكبر بيكي وبيكي ان شاء الله. عايزه تقطعيه زي ما انت عايزه. بصلايه للسمك، عايزه تزودي بصله كمان صغننه زي ما انت عايزه. انا هعمل شويه صغيره مش كتير. الفلفل، الثوم، الليمون، تمام، ومعانا الخل والتوابل بتاعتنا. اضربه في الكبه. ورجعت لحضراتكم تاني. هحط بقى الفلفل، بسم الله الرحمن الرحيم، والثوم، وهنعصر الليمون، وهنحط الخل، معانا بقى كزبره وكمون وملح، وهنعصر الليمون بتاعنا. اصل الليمون صغير فليمونتين حلوين. انا بحب طعم الليمون عن الخل كمان. في حد زي كده؟ شويه خل، الحمد لله. جو حر، ربنا يعيننا والله. جو حر قوي، الحمد لله. شغل الكبه. طبعا انا هاخد حوالي معلقه حلوه كده، احطها في الطبق ده. اقول لكم استخدمها في ايه، تمام. وهنتبل السمك بتاعنا الجميل ده. ورجعت لحضراتكم تاني. هنتبل بقى السمك بتاعنا في التتبيله الخطيره بالفلفل الجميل. عايزه تحطي فلفل رومي زي ما انت عايزه. احنا بنعب الحاجات هنا ساعات سبايسي، تمام. اهي عايزه تصغري السمك زي ما انت عايزه برضو. تبلت السمك، احطه في التلاجة شويه. وهنحط بردك التتبيله دي في التلاجة. ونقطع البصلايه تقطيع عادي، طبيخ، عشان هنعمل شويه رز صياديه. اغسل بقى الخضار بتاع السلطه. احط خل، احط شويه ميه واغسلهم واعمل السلطه. رجعت لحضراتكم تاني. قطعت بقى السلطه، الجزر والبصل والفلفل الرومي والطماطم والخيار كان عندي بقدونس.
تمام. ما حطيتش جرجير بقى، كان عندي بقدونس. تمام. وهنحطه في الطبق دوت وهنحطها في التلاجة لغايه لما يجي وقت بقى الغدا. مش هملحها دلوقتي، هحطها في التلاجة. قطعت البصلايه، هعمل الرز ومعايا كوبايه رز حلوه كده. هنعملها ايه؟ رز صياديه. عملت الرز خلاص ومعايا الزيت اللي هقلي فيه، وجبت الحله بتاعتي هحط شويه زيت، وهنحط البصلايه ومشغلين بقى ايه البراد على ميه سخنه عشان نعمل ايه، اللهم صل على النبي، نعمل الرز بتاعنا. يا جماعه جبت الخلطه بتاعتي دي انا هحطها على البصلايه لما تتغير لونها. طبعا احنا عايزينها دهبي غامق عشان هنعمل رز الصياديه بتاعنا اللي هو دوت. اتمنى كده لو اول مره تشوفي القناه بتاعتي تضغطي على كلمه اشتراك وفعلي لي الجرس عشان يوصلك اي جديد يوصلك. تمام يا جماعه، البصلايه بتاعتي خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. ونحط بقى ايه حته الفلفلايه الجميله دي، تدي طعم حلو قوي بالسمك بتاعنا، بالرز السمك بتاعنا. تمام. وهننزل بالرز وهنحط ميه مغليه طبعا والملح. اتمنى كده دعمكم كده باللايك والاشتراك كده بالقناه. طبعا يا جماعه الرز خلاص اهو. نحط شويه ميه مغليه. بسم الله الرحمن الرحيم. وهنحط شويه ملح. نزلت الميه جنبي والجو حر وايه، هنحط بقى الدقيق هنا. وطلعنا السمك من التلاجة ومعايا كاري وكركم. تمام. وهنقلي السمك بتاعنا وربنا معانا في الحر دوت والله، والقليه بقى والسخونيه البوتاجاز صعبه قوي، بس هنعمل ايه. تمام. نحط شويه كركم كده، بتبقى جميله قوي في السمك. عايزه تعملي السمك ده بالبيض والبقسماط بيبقى جميل برضو، على حسب ما انت عايزه تعمليه. تعملي بيضايه وبالفلفل الاسود. تمام. وبقسماط بعد التتبيله بتاعتنا ديت اللي احنا تبلناها مع بعضينا. هنحط زيت على النار وهنبتدي نقلي. وحطينا الرز خد غلوه كده وحطيناه تحت الشياطه عفوا. وهنقدم مع بعض بقى ايه الغدا مع بعض. ابتدى خلاص ايه تبلت. تمام. والزيت على النار يا جماعه. السمك بقى بيتقلي. تمام. وبقيت الدقيق دوت هخليه لوقت تاني برضه في السمك. انا عندي سمك قليه تاني في وقت تاني في يوم تاني عفوا، في وقت تاني هنعمل مع بعض يعني. الدقيق مش هيخسر في حاجه. السمك الجميل اهو، حطيت عليه ليمون ومعايا البتنجان اللي عملته معاكم امبارح وطبق السلطه. تمام. والرز. واتمنى كده الفيديو يعجبك. لو عجبك الفيديو دعميني كده باللايك والاشتراك بالقناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.